الاسكادي اللي جتي اكو فد مرض جوي الاحتلال الامريكي. نعم، هاي الحشرة الاسكادا هذه. الاسكادا شنو موضوعها؟ هاي اكو حشرة امريكية يسموها. الامريكية لو تختلف عن الاسكادا؟ الامريكية. قام تجينا اللي قام تضرب المحصول وتضرب الشجرة اللي جت ويا الاحتلال. ويا الاحتلال. زين، هاي بعد موجودة؟ لحد الان. ما منتهي. ايه. قاعد تستفحل لو تقلل؟ لا، هي شو كل ما تكون المبيدات موجودة نقتلها، بس اذا مو موجودة ما نقدر عليها. فهمتك. يعني لازم تكافح 24 ساعة. استاذ، احنا نروح حديثنا ونروح نرجع على من؟ على معاناة الفلاح اللي ما متوفرت له المبيدات الزراعية. زين، قبل اكو طائرات مال مكافحة تمر عليكم؟ ماكو، ولا توصلنا ولا نجي ولا ابد ابد ماكو.